السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم غادي نشارك معكم كيفاش كنستعمل التطبيق ديال كانفا في اعداد ولا انشاء واحد الصوره مصغره لفيديوهات ديالي اللي ديجا كاينين في القناه. باش تعرفوا فين كاينين لي مينياتور اللي كتبروبوزي عليكم اليوتيوب، كتدخلوا لستوديو يوتيوب. انا كندخل ديريكتومون لابليكاسيون ستوديو يوتيوب. تقدر تدخل اليوتيوب بالقناه ديالك ومن بعد ستوديو يوتيوب عاد باش كتشوف الفيديوهات ديالك وتشوف لا مينياتور. دونك غادي نشوف كاع لي فيديو اللي عندي. مثلا غنشوف واحد لا فيديو ديال مثلا هذه ديال شوف مثلا هاد عاقبه النميمه باغ اكزومبل. غادي نكليكي على داك الاخر، داك القلم اللي تما الفوق، نكليكي على القلم اللي كاين عاوتاني على اليسار. دونك هنايا كتشوف لي مينياتور اللي كاينين هنايا، يعني دوك لي مينياتور ماشي اتيغونط، ما كيجذبوش المشاهد. دونك خصني ندير واحد اون مينياتور بيرسوناليزي. غادي نقلب على واحد الصوره معبره على الموضوع ديال الفيديو في جوجل. مثلا نقدر ندير صوره النميمه مثلا، نشوف ربما تعطينا شي صوره. فوالا بصراحه القصه فيها حيوانات، ولكن مظنش انني غادي نلقى حيوانات كدير النميمه صورات. مهم علينا. دونك هاد الصوره معبره نوعا ما، ولكن الا نواغي بلون ماشي مشكل. هذيك الساعات غادي نعرفوا كيفاش نديروا كيفاش نديروا فيها دي زيفي يكونوا مزيانين. دونك جو فيغ اون كابتور ديكرون لهاد الصوره هذه، ومن بعد كنخرج كنمشي للتطبيق ديال كانفا. التطبيق ديال كانفا غادي تستيليشارجيوه من بلاي ستور. واحد التطبيق جد مهم بالنسبه كاع الناس اللي كيحتاجوا يديروا بزاف د الحاجات في مواقع التواصل الاجتماعي وغير ذلك، فيها بزاف من يدار. دونك غادي ندخلوا للتطبيق ديال كانفا. كيعطيك هاد لاباج هي الاولى، من بعد كتقلب هنا الفوق على فينيات يوتيوب. فوالا لقيتها. دونك جو كليكي، من بعد غادي تعطيني جميع لي موديل ديال لي مينياتور اللي عندهم غراتوي ولا بالفلوس. اللي كاينين غراتوي كافيين، جد كافيين باش دير واحد الصوره مزيانه. دونك غادي نختار وحده، نشوف شنو نختار. كاين بزاف ملتيتود دو شوا. ديروا مثلا هذه، مثلا هذه غادي نزيد، غادي نكليكي على الصوره، غادي نمشي لغون بلاسي، غادي نمشي لديك التصويره اللي درت لها كابتور ديكران. هذه نجيبها لهنايا، واخا ما مقاداش غنكليكي فيها جوج مرات وغادي نهبط. فوالا حتى كنقاد ليها مزيان. باردون نعاود كنقاد ليها العبار ديالها. فوالا وغنكليكي على في. هنا كيجي العنوان، غنكتب قصة عاقبة النميمة. غنبدل ليها لا كولور، غنهبط هنا لتحت غنلقى كولور. فوالا غنشوف لي كولور اللي ممكن نديرهم بها. هذه بنت ليا مزيانه. شوف هذه عاقبة النميمة، حتى هذه مزيانه. شوف هذه قصة عاقبة النميمة. شوف نمشي هنا في هذه، نمشي هنا شوف كي كتبان قصة عاقبة النميمة. هذه زوين.
هادي زوين، هادي مزيان، هادي احسن. سي بون. تخرج. شوفوا هاد السهم اللي هنايا بلوس، غادي نقلب على فوالا دي زيليمون اللي نقدر نزيدهم. مثلا هنايا فاش كتكليكي هنايا كتلقى بزاف ديال لي فورم اللي تقدر تزيدهم عندك في الاخر فوالا. ريغارد هانتو كاين بزاف ديال الحاجات اللي تقدر تزيدهم. انا خصني نزيد واحد الحاجه بحال هكا، هادي مثلا فوالا. هنا نشوف كاين نهبط واحد تحت فوالا. تقدر تزيدوا حاجات اخرين، ولا تقدر تزيد ان تكست باغ اكزومبل. واش كتجي اجوتي ان تيتر واش عنوان كبير، اجوتي ان سو تيتر صغيور، لا اجوتي دي ليني دون لو كور دو تكست صغيورين بزاف. حنا غنديرو اجوتي ان سو تيتر. هاد لو سو تيتر غنديروه هنا لتحت، غنكتبو فيه قصة للعبرة. داكوغ. الحجم ديال هاد الكتابة هادي غيكون صغير، مع ذلك غنديروا ليها واحد اللون. نو ماشي بالابيض، الابيض ما جاش زوين. هذا قيله لهذا. مهم نتوما كتشوفوا اللون المناسب اللي كتشوفوه مناسب. انا غنزيد نكبرها شويه هكا، ونزيد نكبرها في لاطاي دو بوليس، لاطاي دو بوليس. كنمشي كنكبر هكاك. قصه للعبره. تقدروا نتوما ديروا اي حاجه بغيتو وتزيدوا اي حاجه بغيتو، وانتوما كديروا على حسب الموضوع ديالكم. غادي نمشي اللي كيهمنا دابا. الفوق كاين واحد السهم كيشوف لتحت ديال التحميل، كنحملو فوالا. ها هو لا بريباراسيون دو فوتر ديزاين، ها هي كدار فوالا. فاش تسالي فوالا الي تيرميني. من بعد غادي نختاروا بلاصه ديال الفوتو، غنكليكي عليها باش نلقاها في لي فوتو فوالا. من بعد غنخرج من كانفا، غادي نمشي ليوتيوب. غنمشي ليوتيوب ديريكتومون ستوديو يوتيوب ولا يوتيوب ستوديو. هي عطاتني حيت كنت فيها قبيلات، دونك سي بوغ سا عطاتها ليا ديريكتومون. هنا غادي نجيو ل مينياتور بيرسوناليزي، غنكليكيو عليها. غادي نمشيو لايماج سيت سيمين، ها هي هنايا. من بعد غنكليكي على دان فوق، من بعد على انغيستري فوالا. وها هي لا مينياتور ديالنا دارت. نمشي نقلبو عليها من هنا. ها هي قصة عاقبة النميمة، قصة للعبرة هي هذه. نتمنى انني نكون فدتكم، ولا عندكم شي تساؤل طرحوه عليا وغنجاوبكم. الله يسر لكل واحد. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعد ما ساليت من لونغيسترمون ديال ديك لا مينياتور ديال الصوره المصغره اللي درت في القناه ديالي في لا فيديو، ما عجبتنيش صراحه بزاف، لقيتها ماشي اتيرونت بزاف. وغادي نحاول انني ندير فيها شي حاجات وحدين اخرين. غادي نمشي لابليكاسيون كانفا، غادي نفتحها. من بعد غادي نمشي تشوفي كاع لتحت كاين اكاي ديزاين كانفا برو منيو. غنمشي لديزاين، حيتاش كاع لي ديزاين اللي كديروا غادي تلقاوهم اونغيستري اوتوماتيكمون. غندخلوا لداك لو ديزاين اللي درنا ديك عاقبه النميمه. صراحه ما عجبنيش بزاف، بغيت يكون اكثر جاذبيه.
غنكليكي على هذا الاول، غندير ليه لا كولور الصفراء، وغنكليكي ايضا على دوبليكي باش يعطيني منه بزاف. وحده غادي نجيبها لهنا نعوجها هكا، فوالا. وحده غادي نجيبها لهنايا نعوجها هكا، نعاود نزيد نكبرها شويه، فوالا. هاد لي زيفي هادو كيعطيو شويه ديال، ندير عاوتاني دوبليكي مره اخرى، عاوتاني وحده اخرى جديده عاوتاني حتى هي غادي ندير لها ندورها هكا، فوالا. نزيد دوبليكي وحده اخرى باقا خاصاني ونجيبها لهاد الجهه وندورها في دوك زوج الاسهم، فوالا. جوج الاسهم كتبقى مكليكي على ديك سميتو، فوالا، وكتدور حتى تشوف، فوالا. هذه جاتني شويه احسن من هذيك اللي كنت درت. صافي، نشوف لي كولور باردون، نشوف هاد لا كولور ديال عاقبه النميمه، نزيدو نشوفوا الا كاين شي كولور احسن. نطلع شوف هادي نحركها هكا هكا، نشوف كما تبان ليا شي احسن هكا، شكل الانفاس هكا احسن. قصه للعبره حتى هي ندير لها شي لون يكون احسن. هذا جاني زوين، نجيبوها الوسط الفوق شويه هكا. انا جاتني هكا تصويره احسن بكثير من كيف ما كانت. نقدر نلعب في لي كولور ديال هادو حتى هما، نشوف كاع لي كولور اللي ممكن. هادي احسن كاع لي روج، سي ميو. غادي ندير هاد لي موديفيكاسيون، فوالا. انا جاتني احسن هادي، سي بلو اتيرون، مزيانه. دونك نخلي هادي، غندير ليها تحميل، فوالا. فوالا، غادي نخرج نديرها بعدا فوتو، كليكي على ديك الرمز ديال الفوتو ونخرج من هنا ونمشي لليوتيوب. فوالا، نمشي للقناه ديالي ستوديو يوتيوب ولا يوتيوب ستوديو. كنمشي كنقلب على هذيك لا فيديو ديال عاقبه النميمه اللي خصني نبدل ليه الصوره ديال المينياتور، فوالا. هو هذا. كليكي على داك القلم عاوتاني نمشي كليكي على القناه سميتو، غادي نكتب موديفيي، غادي نكليكي على موديفيي سيت سيمين، فوالا. هي هذا دان اللي كاينه الفوق بالزرق مكتوبه، من بعد انغيستري بالزرق مكتوبه، هي هذه. اي فوالا، انا بدلتها احسن، انا جاتني هكا احسن. واذا لاحظتوا هنايا عرفتي داك لو سامبول، داك الرمز بالاحمر تغطى ليا بالاخر بعدد الدقائق اللي كاينه في لا فيديو، شفتوه 7 دقائق 26 غطات ليا واحد الرمز. ولهذا الا كنتو غتكتبوا شي حاجه مهمه ما عليكم الا تيفيتيو تكتبوها في هذيك البلاصه. دائما حاولوا الكتابه تكون يا اما على اليسار ويا اما في الوسط.